اذكر كلمة أو قولا يصف بها العراقيون الرجل الغبي. غبي، الغبي، الغبي، الرجل الغبي كيف يصفه العراقيون؟ شو يقولون على الغبي؟ بالعراقي؟ اي بالعراقي، باللهجة العامية. اثول. ها؟ اثول. صح. اثول، هذا اثول، صح، برافو، شفتي؟ عرفتيها. اثول، واثول اعلى احتمال، 5 احتمالات، باقي 4. شو تقرري؟ مع من نلعب؟ معهم؟ اي. ليش صعب؟ جماعة. والله سيعرفوا. تفضلي اخت بالين، ويلا اخت رغد، وخلي نشوف، خلي نشوف، تفضلي تفضلي تفضلي. خلي نشوف رجب اغا. باقي 4 احتمالات، هي باقي 4 سهلة. لأنه سؤال باللهجة العامية، عن اللهجة العامية. احنا نقول باللهجة العامية عن أو على الرجل الغبي، شو نقول عليه؟ قلنا أثول، وبعد طفي. ها؟ طفي. مطفي، مطفي، صح. 5. وأحمد شو تقول؟ فاصل. ها؟ فاصل. فاصل. فاصل.